عام الحزن بنا قد عاد اليوم هنا ذا عام الحزن بنا قد عاد اليوم هنا ننعاك أبا طالب والقلب بنا والقلب بنا لاهب ذا عام الحزن بنا قد عاد اليوم هنا ذا عام الحزن قد عاد اليوم هنا والمبنى لاه حق لنا نرثي لصاحب الذكرى من سيد البطحاء ومكة الأخرى وهكذا الدهر أحزانه تترى مضى ولن تبقى خديجة الكبرى مضى ولم تبقى خديجة الكبرى من تضحياتها إسلام نزدها حتى استقام الدين والرايات رفت والواضح الأثر شيخ بني مضر نفس إلى حماية النبي لبى حق لنا نرثي لصاحب الذكرى من سيد البطحاء ومكة الأخرى وهكذا الدهر أحزانه تترى مضى ولم تبقى خديجة الكبرى مضى ولم تبقى خديجة الكبرى من تضحياتها إسلام نزدها حتى استقام الدين والرايات رفت والواضح الأثر شيخ بني مضر نفس إلى حماية النبي لبى من تضحياتها إسلام نزدها حتى استقام الدين والرايات رفت والواضح الأثر شيخ بني مضر نفس إلى حماية النبي لبى الفارس الغالب الحاضر الغائب من هاشم هذا ومن بني غالب ما خالفت يوما لقوله الصائب قريش بل نادت هذا أبو طالب قريش بل نادت
هذا أبو طالب الفارس الفتي رئيس مكة قد قال عنه الحقد نما تكافر السيد الرحيم لأحمد اليتيم قد كان كافلا وللإسلام ناصر الفارس الفتي رئيس مكة قد قال عنه الحاقد نما تكافر السيد الرحيم لأحمد اليتيم قد كان كافلا وللإسلام ناصر الفارس الغالب الحاضر الغائب من هاشم هذا ومن بني غالب ما خالفت يوما لقوله الصائب قريش بلنادت هذا أبو طالب قريش بلنادت هذا الفارس الفتي رئيس مكة قد قال عنه الحاقد نما تكافر السيد الرحيم لأحمد اليتيم قد كان كافلا وللإسلام ناصر الفارس الفتي رئيس مكة قد قال عنه الحاقد نما تكافر السيد الرحيم لأحمد اليتيم قد كان كافلا وللإسلام ناصر قد كان كافلا زعم والقول منكر قصدهم من ذلك الشر أن ينالوا منه بغيا ووصي الله حيدار من فدا طه البشير من به الإسلام ينصار مات والله شهيدا وبه الإيمان يفخر مات والله شهيدا وبه الإيمان يفخر ولأننا قد فقدنا الكريم فانفجعنا فهو أصل فهو فصل ولطه ذات معنى ولأننا قد فقدنا الكريم فانفجعنا فهو أصل فهو فصل ولطه ذات معنى ولطه عاد عام الحزن فينا لأبي طالب حينا ظلمت تاريخ رمزا وأتى الظلم وصينا وبقى الدين يعاني مثل ما نحن بقينا حسبه نجل علي ولنا فيه يقينا ولنا فيه يقينا
التقي النقي الأصيل زمزمي ظلمه مرعه الفتي الهاشمي التقي النقي الأصيل زمزمي ظلمه مرعه الفتي الهاشمي الفتي الفتي ننعاك أبا طالب والقلب به بنام ذا عام الحزن بنا قد عاد اليوم هنا ذا عام الحزن بنا قد عاد اليوم هنا ننعاك أبا طالب والقلب وهكذا.